ديدو، عشاك واقف لتما، ادخل. واش بيك باديدو؟ غير الخير. زفاير، راني مقلق، morale ي تحت الصفر. اوه، الحكاية هذه باينة grave. تفضل تفضل، اقعد باديدو، اقعد. واش كرسي باعتراض؟ هيا فرق قلبك، واش بيك؟ شوفي اختي زفاير. زفيره. ايه، انا اليوم جيت نصارحك، راكي كي اختي، انا اليوم جيت نفرغ كل شيء. باديدو، عرفتها، ماكش حاب تخدم لي l'hôtel. ها واش دخل l'hôtel هنا؟ Normalement c'est pas très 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 important. معليش، ماكش حاب دير لي l'hôtel، ماشي l'hôtel، راك حاب تحمل الحومه، عواوش قلقاتك بزاف. يا ربي، الحومه هذه ما كاينش يعني نص واحد يفهمني. ايه بصح ما فهمتش، ماشي l'hôtel، ماشي راك حاب تروح من الحومه، وشنو زعما؟ راني حاب نحكي لك على واحد في الحومه راكي تقابليه كل يوم وتهضري معاه كل يوم وتشوفيه كل يوم. ايه على بالي على بالي، فيصل. عمي موحى. خاطي. عواوش. خاطيه. اه بيكام. خاطي. جو. حبسي تم جو. هذه ديالي. عمي راجل خالتي عواوش. حسين حسين، عيط لي عمي الحسين. الكازوز راه واجد عمي الحسين. عايشك. وش يا خويا، شحال ça fait plaisir كي شفتكم هكذا والله. دوكا كي راح نزوجوا الاب، راهي نزوجوا ان شاء الله الوليد ان شاء الله. ان شاء الله كي اليوم نزوجوك. لا مازال صغير. وين صغير؟ انت طويل كبير، طويل عليا، كيفاش صغير؟ خمم شوية يا صاحبي يا اخي، مانيش ن déranger فيكم. لا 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 لا. والله. Hello, can you help me please? Bonjour, vous pouvez m'aider s'il vous plaît? Oui. Je cherche un certain Faisal. Normalement, il habite ici, à la Casbah. Oui. Asseyez-vous, asseyez-vous. Thank you. فهمتوا واش قال؟ ايه فهمت، ايه عاود لي، ما فهمتش. هو يحوس على واحد واسمه فيصل. ها علاه؟ Il t'a dit pourquoi؟ لا لا، pourquoi نعرف نقولها، pourquoi. جو جو، تبيع المحاجب وتغني جو. Voilà، اسمعي، انا نحبس لها الغنى لو كان يكتب رب العالمين، وما عندناش غنى هذا في البلاد وشتي والو، هنايا حنا والو، تحبس الغنى وتحبس كل شيء. شوف les Algériens mon ami، هذا مازال ما لحقتلهاش، déjà على بالك واش راح تحبس لها. قول يزيد نسموه بوزيد، قول لها قبل انت ما الهضرة ما قدرتش تهضرها معاها تقولي نحبس لها الغنى. Bon، كيفاش نديرو؟ صفيره، شوفي، لو كنت تفري l'affaire هذه ندير لك ال projet تاع la piscine. I have a message de la part de sa femme. Enfin, son ex-femme. Mais je peux pas dire plus, c'est secret. وش هو يقول؟ قال لك عندي message من عند مرتو. يقولوا تاني واش هو يحوس تاني. Il t'a dit pourquoi؟ Sorry, je peux pas dire plus. Ah d'accord, ok. Allez-y tout droit, vous prenez la première route à droite. Over there. Yes. Thank you. Have a nice day. Bye. صح اخو. Bye. واش قال؟ قال والو، قال والو. واش جا حوس على فيصل وريتو بلاصتو تاع الحيط. يا فيصل راه ميت. مات؟ لا لا لا، بالقجمه مات، بالقجمه، درنا له واحد السيناريو باش ما يتمرقلوش مرتو. وانا وين على بالي؟ اسمعوا، المافيا تاع الروس راهم يحوسوا عليه تاني، يحكموا واعرين. ادخل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، تفضل ريح. زيد فضلك. الله يسلمك. هيا واش عندك؟ ما عندي والو. ما فهمتنيش، واش راه يوجع فيك؟ لا، راني bien. كيما يوجع فيك والو، علاش جيت عند الطبيب؟ كون رحت القهوة تريح. Non، ما فهمتنيش انت، انتم اللي عيطتوا لي، انا باديدو dépanneur. اه سامحني خويا سامحني. واش عندكم problème؟ عندنا problème في هذيك الماشينه تاع القلب. تمشي كيما حبت هي ونفحت. تاع القلب هذه على بالك بلي compliquée شويه، لازم لها un électrotechnicien. لا لا، c'est plutôt un problème électrique. علاه، وين عرفتو انت؟ Parce que تمشي في كاع الشنابر غير هنا برك، هذا ما كان. صح، يقدر يكون ال problème ماشي فيها. تسمح لي نشوف. نعم، تفضل. C'est bon، c'est décidé. عيط لي المنتج البارح ويقول لي شغل لازم تجي للبنان parce que الحتة كي كاين des studios، الحتة كاين ملحنين، كي شايفه لازم نروح. وانتي واش قلتي فيها، تروحي ولا لا؟ لا، مازال نخمم. نقول لك صح خديتو، انا ماشي كاع معوادي شغل جون les gens ما كي عارفه، mais شغل راني خايفة نروح في بلاد ما نعرفهاش وما نعرف حتى واحد، كي شايفه. حبك واعرة واعره، الغربة واعره، وتاخدي رايي، هذا رايي، وعباك بلي انا كي اختك، ما تروحيش. واش هذا ما نروحش؟ باش كنتي تقولي لي وي لازم تحوسي على صلاحتك ولازم ديري l'avenir، l'avenir تاعي في الغنى اختيتو. Justement، كي هضرتي على l'avenir، ما تقدريش تعرفي، بالك مكتوبك راهو هنا برك، او هنا. مكتوبين؟ شكون مكتوبين؟ شكون هنايا مكتوبك ويجي يخطبك وتتزوجي كي طفله جو، ما تنسايش، ما تقدريش تعرفي. زفيرة اختيتو، تعرفي بلي نشتيك، راكي كي اختي ياك. هاد الهضرة ما تعاوديهاش، هادي نزعف اختيتو، شغل هذا ما كاش احترام. راكي شايفه انا يخطبوني بعد الشر، انا ماشي كاع تاع هاد الحوايج انا. Hello mesdames، excuse me. السلام عليكم. سلام. Ça va tonton؟ لاباس. Bien. فيصل. تاع خويا. خوك، bien sûr. انا ça fait plaisir. Fait grand plaisir. صح، هذا شباب. عمي حسين انت مهبول. يلبس bien. حطه. الله يبارك. راح يعاود يناسبنا. ايه. صح. بيعك. واش دار ليه؟ بيعك la mafia تاع الروس. ما فهمتهاش هذه، وضحها لي برك. هذا جا واحد البنادم. راك شايف تم حالفين فيك. هم حالفين فيا. صح، هذا بيع له كلش. حاسبني بربي يا وليدي. ما كنت عارف بلي انت ميت. ما على بالكش بلي انا ميت، ما قلتلوش انت. قلت له درنا. درنا، قلت له تما الفيلم هذاك درناه باطل. انا دوك واش ندير؟ إيه، تروح للحيط. نروح للحيط نلقى السيد تما بعثوه. انت التبع تاعي. انا نحبك فيصل. انت تحب اي justement خويا العزيز، اكرهني اكرهني باش نولوا شغل، راك شايف راك شايف. صح، انت خويا. خوك. فيصل، علاش قلت له؟ وين على بالي؟ لو كان يموت. بصح la faute تاعك. La faute ديالك انت اللي ما قلتلوش. بصح انا ما على باليش بلي هو مات. بصح الانجليزي كي دخل فيصل ما كانش ميت، وانت قلت له راح ميت. الفيصل هو اللي قال له تانيت. انا قلت So you are from England? Yes. باش même pas تخبي روحك يا اخي، بطاطا، ارواح ارواح هنا. ما تهضريش اسمي، ما تهضريش اسمي. بطاطا. الرسوم يحوسوا عليا. فيصل. جاب لي ربي هذا منهم، جاب لي ربي منهم هذا. Vous connaissez Faisal؟ فيصل، non. OK. À savoir. Ok, alright. À savoir. واش قال لكم؟ قال لكم والو. كان غير قالنا ما على بالناش. Je suis désolé. Hein؟ Je suis en train de chercher Faisal depuis tout à l'heure. Je suis fatigué. Hein? Je devais lui dire une mauvaise nouvelle parce que sa femme, son ex-femme, elle est morte. Crise cardiaque, yes. Crise cardiaque. Yeah. راك تضحك راك تضحك، normal. هذا وين قال لك مرتك ماتت، لا والو، لا رحمه لا شفقه، ماتت، راك تضحك. لا لا، ماشي راني مشوكي، tellement choqué، انا ماشي نضحك، راني شغل ماتت crise cardiaque، crise cardiaque، arrêt cardiaque، الله يرحمها، ماتت ماتت، عندي الهان. Excuse me, si vous voyez Faisal, vous lui dire que je suis à l'hôtel, Maghreb Hotel. J'ai des papiers pour assigner, pour avoir son héritage. Héritage. Son héritage, yes. Héritage شحال؟ Combien l'héritage؟ Combien? Yeah. 200,000. Yeah. 200 000 pounds. دقيقة برك، 200,000 pounds؟ Yes. تما دراهم بزاف هذا. دقيقة قلبي، وين l'hôtel؟ L'hôtel تاعك وين؟ You Faisal? I'm فيصل، bien sûr I'm فيصل، فيصلت دوكا انا. Excuse me, your ID, please. My ID، نعطيك my ID خويا. Tiens my ID حبيبي. يا درا. Faisal. نروحوا؟ فيصل، it's me. Yes. فيصل. Okay. Let's go. Yeah. اروح نطلعك فوق ده بعيد l'hôtel، نطلعك ندير لك دعاء. I speak English، bien sûr I speak English. Bon انت دوك نجي هذه نديها عليك. Okay. والله غير بصحتك يا صوفيكم خو. كاع. بصحتك يا خو. 200، شحال قالت؟ 900. شحال قال سيد؟ تسمح بي نسقسيك عفسه فيصل، تو على حساب شوفي يولي لندن، ها انتي. تروحي لبنان وانا قاعدة انا. اختيتو واش حبيتي، هذه هي الدنيا. Voilà، normalement راهي مريقله حكيم. بارك الله فيك، والله غير سلكتنا، كنت راح نبعثها لفرنسا تخدم. Justement دركا نسيوها. ايه سيها، لازم تسيها. ايه انا نروح. لا لا والله غير ما تروح، مازال الحال مازال. ريح ريح. علاش نريح؟ ريح نديرو لك test سيدي تاع القلب. دير الواحد مريض انا خاطيني. لا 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 والله غير تريح ريح. هيا OK gratuit. من عندي. هيا خلاص، هيا روح بسم الله. قل لي قلبك ماشي وجع فيك هاد الايامات؟ Si والله راه معذبني شوية. كاش ما اختار دير test تاع القلب؟ Jamais. Eh ben جات l'occasion باش نديرو test تاع القلب. هيا على بركة الله. شفتي يا اختي، هذا زهر ولا خليني ما يخدم ما كامل، واش هاد الحيوط مش باب وورث كلش، والله ما فهمت انا. ايه بصح يقول لك اخدم يا شاقي وياكلها المرتاح. Incroyable. لو كان شتي نهار اللي جا l'avocat قال له ماتت مرتك، هكا هكا سنانو كاع شنو ميت بالفرحه، même l'avocat وحار فيها. انا وجو كان لقينا الثقبه ندخلوا فيها. يا اختي انا ماشي غير نفرح، انا ندير عرس. اسمعي اسمعي، انا ما عرفتش هذا كيفاش ورث وكيفاش عجب هاد المراة، كيفاش عجبها هذا الانسان مش شباب، وزيد هذاك الوشام، هذا زهر ولا خليني يا اختي. خالت عمام، واش même انت عندك زهر كي تهضري، même انت شغل تزوجتي ربع خطرات ودوك تزيدي وحده. ايه انا راح نزيد كيما قلتي، بصح انا جاني بحناكو، جاني ب la taille، ما كان والو. إيه حقا زفيره، ومن بعد روحي معايا نوري لك la robe blanche تاعي. اه شتيها؟ لا لا ما شريتهاش، نشريها يا خال الغلا والكوا منين. لا لا تاعي تاع زواجي كي كانوا في عمري 18 سنة. واش؟ وزعما تجيك؟ Bien sûr مازال تجيني، ولا ما تبدلش بزاف انايا. زفيره انا راني رايحة وانت تبعيني، ما كانت تبداو تنشروا فيا. حنا؟ ايه. Jamais. قالت لك ما تبدلش بزاف. مسخر بينا هذه. على حسب les analyses اللي راهم عندي، وان شاء الله نكون غلط، عندك petit problème في قلبك، وغدوه الصباح اروح بكري ان شاء الله نديرو des analyses plus approfondies ونشوفوا ان شاء الله، بالك تعمل عملية. عمليه؟ صح حكيم، على قد نجي غدوه؟ اروح جوه 8 وجيب واحد من فاميلتك معاك الا حبيت. عندي حتى واحد يجي معايا، كل واحد راه في جهة من فاميلتي، نجي وحدي. كيما حبيت، ما يكون غير الخير ان شاء الله. عملية ولا قلبي حكيم، شحال لي كارو. مسخر بينا 18 ans 90 ans، مسخر بينا. الله فيصل، يا على بالك راك تخلعنا منين داك costume ولا costume، واش واقيلا معول تزوج ولا كيفاه؟ والله والو عمي موح، الحزن، راني حزين على مرتي مسكينه مات الله يرحمها، والله الحزن عمي موح. الله يرحمها مسكينه. تما الحزن اللي لبسك هكذا. حزن. حباك الناس كيكونوا tristes يلبسوا الكحل، ما يلبسوش le bleu. تما انا كان لابسه ال bleu معناتها راني حزينة على مرتك. جيت نكون فاهمك، هي الحزن الوان، كل واحد كيفاش يحزن. مسكينه. ايه الله يرحمها مسكينه، غاضتني والله راه غاضتني. غاضتك؟ شوف مسكينه كي عرفاتك ماشي كي ماتت. Ah ouais؟ Ah oui، نعطيها لك انا. مسكينه كي عرفتني ماشي. لا انت سي فيصل با. خويا فيصل. Oui جو. تسمى دراهم مازال même pas ما وصل لك، انت déjà تبدلت والكافي ولات حطها زعما direct. جيت نكون فاهمك انا، على بالك باللي الدراهم يقشروا الكافي، يرجعوا يبري. Ah oui. يستيكيوها ايه. جو نقول لك انا ما باش الحطه بيه باش يورينا باللي دخلوا له الدراهم، رايحين يزيدوا يدخلوا. واش ان شاء الله ان شاء الله، خمسة في عينيكم ان شاء الله ان شاء الله. وشنو زعما هي مسكينه كي راحت، parce que انا هي عم بتلعب لاني ميت هنا، donc normalement ما نورتش. ايه كنت راح نسقسيك. Justement، eh ben انا نقول لكم انايا هي كي طلعت مع اللي لحقت. دايم الله. دايم الله. زهرك زهرك. في حسن حظي. الله يرحمها مسكينه، غاضتني والله العظيم، surtout كي خلت لي الورد حسيت بلي كانت تحبني. تحير. وتغيب علينا هكذا. نغيب ماشي نغيب عليكم عمي موحى، انا دوكا تما عندي vol طالع فاهم نحل الانجليز ان شاء الله باش نورث الدراهم اللي خلاتهم لي المرحومة في الانجليز. وما تخافش عمي موحى، ما تخافوش كاع كيما راكم، ما ننساكمش والله ما ننساكم. صح. ما ننساكمش والله ما ننساكم. والله غير خسارة خسارة. تقعدوا في قلبي. والله غير خسارة. ونولي صح. الحيط هذا تاعك مسكين كي تروح انت كيفاش يولي؟ ما فكرتني في الحيط. فكرتني في الحيط، هذا الحيط هذا يقعد في تاريخ القصبة. هذا الحيط هذا شو هذيك position؟ ما تخطينيش، تقعد هنا même كي تروح تقعد هنا. نقعد هنا وخلي لك الوارث بيكام. صح اذا فهمت مليح. يوليو يقراو عليه الدراري. هذا يوليو يقراو عليه الدراري، والدراري اللي مور الدراري وهي رايحة. التاريخ يقول لك تاريخ بيكام. خصك تدير عفسه خويا العزيز، عم باتو هنا دوكا. واش ندير؟ عندي vol الشيخ. واش ندير؟ واش ندير؟ هذا وين وصيتك دوك في ال virage. نروحوا l'aéroport. روح نسق لنا العفسة فوق راسي الله يرحم باباك. هنا فوق راسي اللي هي في الحيط. فوق راسي اللي في الحيط. هاي دوكا صاحبي. هاي خويا. هاي jamais بيكام بالعربية انا. طلع الفوق هذيك في راسي، طلع فوق راسي فوقه هكذا. هيا لصق دوكا. voilà صح. حبيت نسقسيك عفسه. واش هو مكتوب؟ قصبه. قصبه. لا انت احمق، انت ماشي اخرق، انت فت قراني واش هو مكتوب الشيخ. نجمه. نجمه. انت ما نهضرش معاك الشيخ. Bon انا عندي vol l'équipe باش نروح نلحق عليه، انا retard. نجي l'aéroport. ما تجيش معايا تقعد هنا، تراك وريتي في الحيط، نجي نلقاك هنا هكا هكا هكذا نلقاك. هاي السلام عليكم. Bon voyage فيصل. ما تنساناش يا غو. اي نحاه نحاه نحيها. ما حبش سي فيصل. نحيها نحاه نحاه البيرو تاعي نحاه. نتنحى بيكام بيكام نحيها. مرزوقي اقعد شوي. هاي عندك مسمار. علاه؟ هاي هاي تحكي لي ظهري منا هنا في داري ماشي مسمار. ايه دوكا هكا. ايه ما كانش واحد عنده مسمار هنايا يا المسامر. Thank you.